السلام عليكم. استكمالا للفيديوهات السابقة غادي نهضروا على اون رègle هي très importante في n'importe quel tableau d'amortissement ديال un emprunt واللي كتسمى la règle de l'équivalence. La règle de l'équivalence وهاد la notion de l'équivalence elle est très importante في les mathématiques financières و plusieurs éléments اللي كندرسوهم في هاد الموديول هذا bien sûr يعني كيعتمدوا على هاد la règle de l'équivalence ومن بينهم les méthodes de remboursement d'un emprunt. Les méthodes de remboursement d'un emprunt كلهم مبنيين على هاد الأساس ديال l'équivalence. بالتالي خاص في n'importe quel mode de remboursement خاص تحقق هاد la règle هادي. إلا ما كانتش متحققة هاد la règle هذا فهذاك le mode ولا le tableau d'amortissement n'est pas يعني acceptable, n'est pas acceptable. Donc la règle de l'équivalence bien sûr كتقولنا أن l'équivalence bien sûr ما بين خص تكون une équivalence entre le capital emprunté et les annuités versées. وهذه مسألة اللي هي منطقية يعني خص l'emprunteur هذاك الكابيتال اللي خدا إلا قارناه مع لي زانويتي اللي غيخلص خص تكون بيناتهم une équivalence. Donc je dis bien équivalence ماشي égalité. داكوغ ماشي خص يكون المجموع ديال لي زانويتي كيساوي الكابيتال وانما خصهم يكونوا ايكيفالون. و ليكيفالونس بيان سور كنشوفوها من جوج ديال الزوايا، يا اما من الزاويه ديال لا فالور اكيز اولا من الزاويه ديال لا فالور اكطويل، لان المقارنه ما بين لو كابيتال و لي زانويتي ما غاديش تكون ممكنه الا ما رجعناهمش لون ميم دات دات. يعني المقارنة باش يكون عندها معنى ايكونوميكمون اي فينانسييرمون خص تكون في اون ميم دات. الوغ كو حنا كنعرفو بان الكابيتال و لي زانويتي بيان سور سون سيتويي في دي دات ديفيرون. دونك لا كابيتاليزاسيون و لاكتواليزاسيون كيعطيونا امكانيه ديال اننا نقارنو. داكوغ دونك غادي نرجعو الامثله اللي شفنا في الفيديوهات السابقه ديال لي طابلو دامورتيسمون ديالنا ونشوفوا واش فعلا كتحقق هاد لا ريغل هادي في هاد لي طابلو. دونك كنا شفنا لو بروميير طابلو اللي كان عندنا كنا هضرنا على لامورتيسمون كونستون. دونك فوالا وهادو هما لي زانويتي اللي كانوا عندنا 30000 28000 29000 24000 و 22000. دونك غادي نمشيو نحسبوا لا فالور actuelle la valeur actuelle ديال لي زانويتي. دونك غادي نحاولوا نحسبوها. دونك هنا effectivement يعني الى رجعنا لي فورمول بروبوزي par Excel كاينه اون فورمول اللي سميتها لا فالور اكطويل نيت يعني اللي كتسمح لنا اننا نحسبوا هاد لا فالور اكطويل ديال اون سيري دي زانويتي دونك فوالا لا فان غنختاروا لا فان كيطلب منا لو طو. دونك نختاروا لو طو اللي هو 10%. لا فالور 1 هنا غنختاروا لا بلاج ديال لي زانويتي، كنختاروا هاد لي سيلول اللي فيهم لي زانويتي وكنديروا اوكي. اون انيور هاد لا فالور 2 كنديروا اوكي. نورمالمون كنلقاو 100000 اللي هي لو مونطون ديال الكابيتال. اذا ليكيفالونس من ناحيه لا فالور اكطويل متحققه. كذلك الا بغينا نفيريفيو ليكيفالونس من ناحيه لا فالور اكيز دونك هنايا غادي نطبقوا واحد لا فورمول. دونك هنايا نورمالمون عندنا لي زانويتي الا بغينا نديرو لهم لا كابيتاليزاسيون هاد 30000 نورمالمون خصنا نضربوها في 1 زائد 10% على بويسونس 4 لان il va parcourir 4 périodes. D'accord, هادي il va parcourir 3 donc 1,1 à la puissance 3 et ainsi de suite. Donc هنا في هاد لو طابلو هذا الا لاحظتوا معايا دونك هنا غادي نحسبوا هاد لي فالور هادو 1 بلس لو طو à la puissance k avec k هي هادي 4 3 2 1 0. داكوغ هنا عندنا لي مونطون ديالنا وكذلك بامكانكم تحسبوه بشكل مباشر. دونك انا غادي نستغل اون فورمول هنايا اللي بروبوزي بار اكسل اللي هي لا فورمول سون برودوي غادي نقترح عليه انه ياخذ لي هاد لا بلاج هادي ديال لي زانويتي وغيضربهم في هاد لي مونطون هادو اللي حسبنا هنايا
وغيدير لا سوم. هذه هي لا فورمول سوم برودوي. دونك يعطينا 161 161051. دونك بيان سور نتوما تقدروا تحسبوها بطريقه اللي هي مباشره. اكتواليزيو يعني تكابيتاليزيو شاك انويتي. 30000 قلنا في 1.1 على بويسونس 4 زائد 28000 في 1.1 على بويسونس 3 اي انسي دو سويت حتى ل 22000. بيان سور ما غتضربوها حتى في شي حاجه لان هي في لا ديرنيير بيريود. هنا الا حسبنا لا فالور اكيز دابا ديال لو كابيتال. لا فالور اكيز ديال لو كابيتال ديالنا اللي هو 100000 غنضربوها في 1.1 على بويسونس 5. إلا ضربنا 100000 في 1.1 على بويسونس 5 غادي تعطينا كذلك 161051. دونك نقدروا نعاودو نديرو لو كالكول ديالنا. دونك سي 3 ها هي المونطون ديال لومبران. غنضربوها في 1 دونك فاصلة 1 على بويسونس 5. دونك اونتري كتلاحظوا انها فعلا غتعطينا 161151. Donc pour le premier mode, la règle de l'équivalence elle est vérifiée que ce soit à partir de la valeur actuelle ou là à partir de la valeur acquise. Bien sûr, il a كانت متحققة à partir de la valeur actuelle راه automatiquement تكون متحققة à partir de la valeur acquise. Donc ننتقلوا لو دوزيام مود اللي كان عندنا اللي هو par annuité constante. هنا المسألة يعني كذلك نقدروا نفيريفيو لا فالور اكتويل. دونك فالور اكتويل دي زانويتي. دونك نقدروا هنا كذلك نستعنوا ب لا فورمول ديال لافان. دونك لافان دونك غادي ناخذوا لو طو ديالنا هو 10%. و عندنا لا بلاج ديال لي زانويتي. اون فا سيليكسيوني لا بلاج اللي عندنا هنا ديال لي زانويتي ديالنا. اون فا فيرمي لي بارونتيز. دونك كتلاحظوا انه عطانا ايغال لو كابيتال. كذلك الا حسبنا لا فالور اكيز ديال هاد لي زانويتي. دونك لا فالور اكيز ديال لي زانويتي غادي نلقاو نفس المونطون اللي هو 161.51. دونك on va vérifier واش غنلقاو هاد المسألة هادي او لا. دونك السميح غادي نمشيو لهنايا. on va recopier هاد لي زيليمون هادو اللي ديجا حسبناهم. نقدرو نكوبيوهم نجيبوهم لهنايا اون فاس مع هاد لي سيلول ديال لي زانويتي. تسميح علاش ما تكوبيوش لان كانوا ديفورمي. تسميح هاك غادي نفيكسيو هاد لا سيلول هادي ونعاودو بحيث لا ميمكنناش نفيكسيو وبالتالي غادي نضطروا اننا نحسبو بشكل يعني مباشر لا فالور اكيز. كنظن بان اكسل كيبروبوزي علينا اون فورمول باش نحسبو. دونك نديرو تسميح اعتقد اننا غنرجعو لهنايا. بالنسبه لينا لا فالور اكيز غنكتبو ايغال. دونك غنرجعو لي فورمول ديال اكسل. دونك على ما اعتقد كاينه اون فورمول اللي هي هادي في سي كالكول لا فالور فيتور. فوالا دونك نختارو لو طو ديالنا. الطو ديالنا هو 10% دائما. Le nombre de périodes c'est 5 et la valeur ديال الرمبورسمون غادي نختارو هنا لانويتي ديالنا.
اللي هي 26. دونك اون فا كالكولي شحال غيعطينا هنا. بيان سور ربما غيعطيني فالور اللي هي نيجاتيف، ولكن حنا اون فا لا روندر بوزيتيف. فوالا دونك كتلاحظوا هنايا دونك الا دخلنا هنا ناقص، دونك ايفيكتيفمون كنلقاو لا ميم مونطون اللي لقيناه سابقا اللي هو 161,051 و51. ها هو 161,051. اذا مسألة متحققة كذلك في الدوزيام مود. تخوازيام مود كنا ديجا يعني تكلمنا على هذه المسألة. دونك تكلمنا على هذه المسألة بالنسبة لا فالور اكتويل. ممكن نضيفو نتكلمو كذلك على لا فالور اكيز بالنسبة لهذا لو مود هذا. دونك فالور اكيز، دونك إلا بغينا نحسبو لا فالور اكيز ديال هاد لي زانويتي، دونك نقدرو نستغلو كذلك واخا معندناش كونستونط كاملين، ولكن نقدرو نستغلو لي فورمول ديال لا فالور اكيز. دونك بالنسبة لينا لو طو عندنا هو 10%. دونك بوان فيرغول لو نومبر عندنا 4. باردون غادي نديرو غير 4 هنا لأن غنحسبو غير لي بروميير انويتي 4. و بالنسبة لينا غنختارو 10,000 مونطون ديال لانويتي. غادي نزيدو كذلك va ajouter يعني باش نحسبو exactement هاد لاخر on va ajouter la dernière annuité لأن لا فالور اكيز ديالها هي نفسها. دونك غادي نديرو بلوس 110,000 وغنحسبو نشوفو النتيجة. إذا النتيجة هنا 156. فوالا معطاناش لا ميم فالور اكيز لأن هنا ارتكبنا خطأ. الخطأ اللي ارتكبناه هو أننا فاش حسبنا لا فالور في لا فورميل، فاش حسبنا لا فالور اكيز ديال لي 4 بروميير انويتي حسبناهم غير الى حدود لا فان دو لا 4 بيريود. دونك هنا باش نصحو هاد المسألة خصنا نضربو هنا نرجعو لا فورميل ديالنا، غادي نضربو في 1.1 يعني غادي نزيدو اون بيريود 1.1 باش تخرج لنا لا فورميل. دابا كنعتقد ان المونطون غيخرج لنا صحيح. ايفيكتيفمون كيف كتلاحظوا 161,051. دونك هذه كانت فرصة اننا نراجعوا فيها مجموعة من القواعد ديال ليكيفالونس واللي هما مهمين بزاف في لي ماتيماتيك فينونسيير. دونك الى فيديو لاحق ان شاء الله.